للفنان فهد بلان الله يرحمه، اسمه يا طيري وانا شدك بالله. مقام بيات شباب، انا مشرق المي وال C، زائد 4 transpose. Okay، اول شي بيفوت بصوت مثل الناي، الايقاع تبعها مقسوم شباب، طلع معي 132 السرعة. موسيقى. شفتوا شباب وين استقرينا؟ هون هو استقر هون، لعبنا واستقرينا محل ما استقر. تمام، استمع الايقاع. تمام شباب، بعدين بفوت هيك. Okay، نعلي الصوت شوي بس. شباب بفوت بالكلمات. بعدين في بنت بترد وراه. موسيقى. شباب الكلمات نفس اللحن. okay. وبتخلص الأغنية شباب، نحن علمناها للمبتدئين. إن شاء الله شباب تكونوا استفدتوا. إذا عجبكم الفيديو اعطونا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، واكتبوا لنا بالتعليقات شو بدكم، وإن شاء الله مثل العادة بنقصرش مع حدا. تحياتي للجميع.